نقول صار الليل والساري تعب يتبع السارين، وفوح سوالف دلته فوق كانونه، وهبه اشتمرتين انشابت براحتيها سنين، وتقهوى حنين الأمس واهتزت متونه. ولد في زمان الطيش ما جرب التدخين، وبعد ما توفى والده شب غليونه، لعله بهالتدخين يسلى مع السالين، فهم من شباب اليوم ما لا يفهمونه، يمرونه اللي بالمواقف لهم وجهين يودوه لكن لانكسر ما يودونه، وصل 26 وينقص العشرين، تحاول تكذب ضحكة شفاهه عيونه، تذكر زمانا ما حق الرخص بيت الطين، رجاله على درب المعالي يعزونه، ولو مجلسه ما حاف حيطانه التزيين، فعوله تزين بوجه منهم يمرونه، لو انقالوا الراعيها صبغ المجال الزين، بدم الذبايح يصبغ البيت وركونه، زمانا يحشم الضيف ويقدر المسكين، سيوفه لنصرة راية الطيب مسنونة، تبرى من رجال شروا مالهم بالدين، مثل ما تبرى النيل من جورة فرعونه، وتلاشى واخذ منا سلومه، واخذ غالين وخلى دموع الساري تخاوي الحونه، ولأنه ولد من شام يتعلم التدوين، وركب ناقته من داره الشرق بينونه، قروا طيحته منهم على طيحته ناوين، وقرا أحرف القرآن من قبل يقرونه، وفهم لأن حرق القلب يزداد بالتدخين، ورما ما بقى من وهم تبغى وغليون. يا سلام، صح الله لسانك، صح بدنك.